لهاد الكريمه هذه فغادي نحتاجوا 4 ديال البيضات كاملين. غنحتاجوا واحد 150 غرام ديال سكر سنيده، واحد 4 عصير 4 ليمونات، وكذلك قشره ديال 4 ليمونات محكوكه، واحد 50 غرام ديال نشا او مايزينا، وكذلك النكهه ديال الحامض درت انا غير نص معلقه. بالنسبه اللي كيبغي اللون غامق ديال الليمون فممكن يدير ملعقه صغيره، انا درت غير نص معلقه صغيره. ندوزو لطريقه التحضير على بركه الله. اول مرحله كناخذوا عصير الليمون. هنايا هذا عصير الليمون كما قلت لكم عصير 4 ليمونات، واللي كيعادل 120 مليلتر ديال العصير ديال الحامض، وقشره ديال 4 ليمونات. ثم غنضيفوا 150 غرام ديال سكر سنيده، واخيرا غادي نضيف نكهه ديال الحامض، نكهه ديال الليمون. بالنسبه لنكهه الليمون فالدور ديالها كتعطي داك اللون الاصفر للكريمه، ممكن تستغناو عليها الا ما عندكمش. دابا غادي ندير هاد العصير مع ديك القشره ديالو حتى يغلي باش طيب ليا ديك القشره وطلق واحد الزيت كيكون فيها، ومن بعد نتلاقاو باش نصفيوها. المرحله الثانيه غناخذوا 4 البيضات، غنضيف لهم 50 غرام ديال النشا، ثم نطرب جيدا. دابا غادي نصفيو هذاك العصير ديال الحامض باش داك القشره ما تدوش ليا في الكريمه، ويجي المذاق ديالها ماشي رطب ماشي املس. من بعد ما صفيت عصير الحامض وقشره الحامض غنردها في نفس الكاسرونه اللي طيبت فيها في الاول، ثم غادي نضيف عليه الخليط ديال البيض مع مايزينا، ثم كنحركهم بجوج. ها هو اللون اللي حصلت عليه، وكنطلعهم فوق البوطه وكنبقى كنستمر في التحريك حتى كيعقد ليا الخليط. بعد ما طربناها دابا غادي نضيف داك شويه ديال الزبده كتزيد تردها رطبه في الفم.